السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أنا جاية لكم وجايبة مكنسة جميلة جدا وعايزة أوريها لكم. دي كينوت. خلينا نشوف، هي كان عليها عرض وأنا خدتها اشتريتها عجبتني جدا. خلينا نشوف مواصفاتها كده هي حلوة ولا لأ. بصوا ده يعني ده كده شكل المكنسة أهو. تمام. طبعا أنا ركبت ديت عشان أشوف الأجزاء أهي. بصوا ازاي بتفتح كده، وده الكيس بتاعها اهو. ده الكيس بتاعها. هي زي اي مكنسه، يعني هي زي اي مكنسه في الحاجات اللي فيها، بس هو الشكل بقى وكجديده يعني. دي هنا، ده هنا فلاتر. تمام. ودي هنا السرعات بتاعتها، ودي الاجزاء بتاعتها اهي. وهنا في لمبه اهي، دي بتنور لما بيكون الكيس مليان. ده هنا الزرار بتاع الباور، وده الزرار بتاع سحب الفيشه. تمام كده. هنا زي ما انتم شايفين ده شكلها. دي كينوت، اللون بتاعها لون جراي، لون جديد طبعا غير المكانس الحمراء اللي احنا متعودين عليها. تمام. نشوف بقى الاجزاء اللي معاها. الاجزاء اللي معاها ديت طبعا انا عايزه اقول لكم ان انا جربتها شفتها يعني. ده جزء اهو ماشي، وده كده دي فرشه فيها، وهنا دي بتدخل الفرشه. كمان معاها الجزء ده اهو. على فكره هي متينه قوي، يعني هي عجباني عشان متينه. اللي عرفت ان هي متينه كمان الخرطوم بتاعها. بصوا الخرطوم بتاعها حلو قوي، يعني متين جامد جامد. غير كان عندي مشكله مع المكنسه الثانيه، كانت بقى لها 14 سنه عندي، كانت توشيبا. انا غيرت ولا 100 خرطوم والله. بصوا انا هنا جربتها اهي، فقلت اوريها لكم برضو. الصوت بتاعها بطيء جدا، يعني ضعيف، يعني مش الصوت بتاعها، اقصد ان هو مش قوي. مش اللي هي المكنسه اللي هي تزعجك وانت شغاله، لا صوتها هادي وجميل جدا. تمام. هنشوف بقى معاها ايه كمان. الكتالوج بتاعها نبقى نقرا بيه. نشوف معاها الثلاثه دول. ديت طبعا معروفه ان هي بتاعه التراب، بتاعه اللي على الكتب وكده، او في اي مكتبه، او في المكنسه برضو في الستاير ولا ايه. ودي بتاعه الاماكن الضيقه اهي. تمام. والمراتب ودي فرشه اهي بتاعه المراتب، او برضو الستاير اللي هي الضربيات بقى والحاجات كده. تمام. ده شكل المكنسه اهو. دي الاجزاء بتاعتها. هوريكم كمان فيها حاجه هنا كده. لازم تظبطي دي كده علشان تعرفي تركبيها. تمام. بسم الله. دي كده، بعدين دي كده اهي. بصوا بقى، هي فيها حاجه دي ممكن تحطيها في اي كورنر زي ما انت عايزه، او في طرقه او اي حاجه اهي، وتتحط كده. ده شكل المكنسه، تحطيها في اي. هي فيها دي جديده بالنسبه لي، انا ما كانش عندي مكنسه فيها كده. هي فيها ديت بتعلقيها، تحطي ديت فيها كده بتاعت الدراع بتاع المكنسه، وتحطيها في اي كورنر. هي شكلها جميل على فكره، وكمان متينه. كمان المكانس اللي نازله جديده اللي هي فيها الدرق ده مش عمليه خالص. وناس كتير جدا اشتكت منها، وفلاترها كتير بتحتاج تنظيف. فانا انصحكم بديت، وان شاء الله هتعجبكم، وربنا يرزقنا ويرزقكم جميعا. هي ثمنها 2010 بالظبط. كان عليها خصم، هي كانت عامله 2300، انا خدتها لقيتها مكتوب عليها 2010، فاشتريتها بصراحه، كان نفسي فيها. والسلام عليكم، شكرا.